شد حصارك على آل مبارك ذو الحرمية، عز وجيرانك ذل ومهانة ولسه البقية، سرور ونظيف اتقسموا الرغيف بعد البشوية، حسني تعبان آسف ندمان دي تمثيلية، في المخ غلطة قلبه في ورطة لا تصعب عليا، عامل حريص نادى بالتوريث منتهى الديمقراطية، ما تخافش علينا حاضر من عينينا هننفذ الوصية، أصل جمال ديت محتال هيشيل القضية، علاء زعلان ما هي ماما سوزان بتلبس وجاية، سرقت قطنا خربت بيوتنا وولادنا الضحية، مرضنا بالسل عشنا في ذل وفقر وعصبية، أكلات مسرطنة وقلوب متبطنة غش وقاسية، لا تشيل همنا ولا ترضي ربنا ولا تعرف حنية، البراءة ميتة والدمعة مثبتة والضحكة منسية، الحق اتخرس لساننا اتقرص ولا حد سائل فيا، عشناها بالعرض وقلوبنا من البرد سيمفونية، ملقيناش اللضا أكلنا الفضا يا ابو الإنسانية، بلعنا ريقنا تجرنا وتسوقنا بتوق الحرية، وابنك الظريف أبو دم خفيف بيضحك بسخرية، حسابك ما فيهوش خطابك دفشوش ولا كلمة حقيقية، ملايينك مسمعة وسوزان في المعمعة نور انت وهي، رحلت ويا أحبابك ايه اللي نابك بقت صفحة مطوية، هتعمل ايه يا ترى محبوس في ترى ولابس الجلابية، وده جزاء الخيانة بعد القصر زنزانة ومية من الحنفية، والأول مرة وحصريا تذاع عالميا محاكمة عائلية، هو أنت مش عارف المتاع ده زايف قلتها فصحى وعمية، يعز من يشاء ويذل من يشاء قالها رب البشرية.